هاي صار بيك؟ صاير اسمر. صار من الشمس، اشتغل بسطية مال مخضر، يحسب لي باليوم 10 يعني مسواق وراها. يلا حبيبي، تفضل، تعال تفضل. السلام عليكم. شوف ذولي منو؟ هلا. منو ذولي؟ الحمد لله، شكر يا رب. يا رب العباد، يا الله. هاي بسطتك استاذ. طلي بعمرك هاي. شنو هاي؟ بصمة إلك. شنو؟ والله. لا، بصمة سيارة. وزيارتك. بيت، مخدامة، لا. حتى ما تحتاج أحد. والله. بإذن اخواني ما الله. سويت هيك، والقرآن اخواني ما سويت هيك. هاي سيارتك بإذن الله.